السلام عليكم ورحمة الله تعالى خوتي. اليوم جيت نهضر على السيدي اللي دارتو عمتي بن غبريط. Oui، السيدي اللي دارتو لنا خاطرش علاه رومبلاصات استاذ بهذا ماشي تمسخير. ترومبلاسي لنا استاذ بسيدي، c'est pas vrai. Mais انتي ما كيش بنادم على بالك، والله ما كي بنادم يزح. ترومبلاسي استاذ بسيدي، هذه jamais تصرا و jamais صرات. داروا اضراب، عندهم حوايج حابين يحقوهم، حقي لهم وقلب. شو كيف ترومبلاسي استاذ بسيدي؟ سماك شغل تاع حقوق ما نحققهمش، ما نحققلكش حقوقهم. حقه وزيدي ما كيش حابة تمديهولو. الله يهديك. واش حبيت نقول لك، حنا هاد القرص اللي راكي رايحة ديريه، انا واحد من الناس اللي مانيش قابل هاد ال CD. Bon، نقدر نقبل نقول لك ويكتب اذا تعطينا معاه micro portable، معليش رانا قابلين. لو كنت جيت تشوف هاد السيدي ينفعنا في حاجة واحدة برك، واللي هي هذه. وارث الماني يا فتحي الفعال، مصطفى نوبة ومختار بوملاح، شحال ناس ملاح إيه. واش انت حاكم ناقي ميكرو ولا واش؟ ايه راني نقرا. كيفاه تمسخر بيا تقرا في الميكرو؟ أوه، هاني نقرا بالسيدي تاع بن غبريط، واش بيك؟ ايه صح، اقرا اقرا باش تجيب الباك. اي صح. طاطا بن غبريط، فقراء خممتي فيهم كي درتي هاد السيدي، خاطرش كاين اللي ما عندوش ميكرو في دارهم على بالك. مالا يا بن غبريط، الاستاذ يبقى استاذ و jamais ترومبلاسا. والمهم عمتي بن غبريط، اذا قدرتي ماذا بيك تاني تلخصين الخدمة الوطنية في كاش سيدي باش ما نشقاوش ونبداو رايحين ونتعبوا منا ماناش طايقين. وش نقول لكم، انا واحد من التلاميذ اللي خرج عليه الاضراب bien، بصح الله غالب الباك ولازم نقراو. وش نقول لك عمتي بن غبريط، حقي لهم مطالب، الله غالب هذه حقوق مش لعب ولا حاجة. ما بغالي غير نقول تحية لكاع الاساتذة اللي راهم يقروني، كاع الاساتذة تاع الفلالي، المراقبين، المدير، ربي يعاونكم ان شاء الله، ربي يعطيكم ما تمناو، اساتذة forts très bien. وما بغالي غير نقول لكم تهلاو في رواحكم، سلام.